السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعينا الكرام، أحباب أثاث الثقة، ربي يحفظكم خوتنا اللي راكم تزورونا في المحل، بارك الله فيكم، اللي راكم تصلوا بينا، اللي راكم تعلقونا في التعليقات، يعني في اليوتيوب، في les vidéos، même في الانستغرام، في الفيسبوك، بارك الله فيكم خوتنا، راكم كامل متابعين أوفياء، ورانا نقراو تعليقاتكم ورانا نردوا على تعليقاتكم. اليوم خوتي جبت لكم هذا le salon coquillage، حبيت ندير له فيديو خاص به parce que vraiment un salon اللي غاب علينا وراه رجع بقوة وبجميع الالوان، متوفر في جميع الالوان. هاو لكم le salon coquillage اللي تحبوه بزاف، المتابعين الكرام تاعنا يحبوه، surtout اللي عندهم les appartements. هذا هو الصالون تاعكم، صالون كيما راكم تشوفوا اللي متقون صغير ومتحوف. شوفوا ال banquette تاعو تاع 3 places، un salon اللي في les normes. بالنسبة للبلاصه تاعو راهي في les normes كيما راكم تشوفوا فيها. شوفوا التصميم تاعو، les accoudoirs تاعو هكذا مخدومين، نقرب لكم احسن. الخدمة تاعو les pieds راهم عاليين على الارض كيما راكم تلاحظوا. تفضلوا خاوتي. نشوفوا le dossier تاعو، شوفوا le dossier كيفاش مخدوم، الظهر تاع ال banquette كيفاش مخدومة، مخدومة على شكل coquillage، على هذاك سميناه le salon coquillage. وباش نوضح المتابعين تاعنا بلي هذا le salon راهو في l'original، سما خدمة متقونه بزاف، لا من ناحية ال matelas لا من ناحية الداخل la carcasse تاعو، خدمة جد متقونه. هذا هو le salon coquillage. Le prix تاعو نقول لكم دركا ماشي مشكل، يدير 12 مليون 800، 12 مليون 800، ونساعدوا حبابنا ماشي مشكل كاع. هاي ليكم خاوتي une place تاعو تحفة الله يبارك. Même la finition تاعو avant et arrière bien finie في l'avant وفي l'arrière. هاي ليكم la finition تاع l'arrière تاعو، تسمى عنده واجهه مليحة وخلفيه مليحة ثاني. Un salon اللي بزاف متحوف ورانا فاتحينه هكذا le maximum، واللي عنده الضيق يقدر يزيد يغلقو. اسمها هذا une place تجي هكذا والاخرى تجي هكذايا هكذا. حبابنا حبيت نزيد لكم هذا الفيديو، تستاهلوا كل خير. انا كي شفت التفاعل تاعكم رانا نحط لكم le maximum de vidéos في النهار هكذا. حبابنا ربي يحفظكم جميعا والله يعطيكم الخير، ومرحبا بكم كامل في محل اثاث الثقة. اي حاجة تعجبكم رانا هنا، هذا الشيء راهو شيكم خاوتنا. اي حاجة تعجبكم كاين les salons على كل نوع وعلى كل لون. نحاول هكذا دائما نعاود نبين لكم les salons تاع محل اثاث الثقة. راكم تشوفوا ما حكيت لكمش على la finition، معليش نقرب لكم la finition. شوفوا la finition تاعو، نروح لكم للبلايص وين ما يبانوش نوريكم la finition. تفضلوا خاوتي، شوفوا الخياطة خدمة بزاف متقونه، والقماش تاعو راه في ال antitache، القماش راهو في ال antitache، و les couleurs على اي لون حبيتو. تدخل المحل اثاث الثقة نعطوك la gamme وخير اللون اللي عجبك. Même تقول لي في ال bleu vert نقول لك نخدم لك في ال bleu vert، في ال jaune كاين في ال jaune، في ال rose كاين في ال rose، في ال gris، في ال marron، في ال beige clair، في ال beige foncé، متوفر في عده الوان هكذا. احبابنا نشكركم خوتي على متابعه هذا الفيديو، ما تنساوش الاعجاب وخاصة التعليقات تاعكم، التعليقات تاعكم صدقوني راهم يعجبونا بزاف. نشكر جميع واحد راه يعلق فردا فردا، شكرا جزيلا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.